وئام 3 ارقام 388 و X6، وبقلبها شخصية مبين كتير مهم. خلينا نعرف شكلها اكثر من نص مليون حق، انا هيك بقول مع الرقم. مرحبا يا جماعة، الصراحة كثير نقزان. عفوا، لك سيارة؟ مش عم سرقها يعني، لحقنا عم سرقها. Sorry، انا لفتتني نظري على السيارة، وصراحة ببالمز بيروت كمان يعني. فيني اعرف شو ال business تبعكم وشو بتعملوا؟ استاذ سعيد طاهر، Media Line Production، سام فقيه big deal. الصراحة يا جماعة سامع بهذا الشيء. الاسمين شو بيعملوا؟ لا، انت سامع بال ICA. ICA، مزبوط مزبوط، صح مزبوط. و Big Deals كمان سامع فيها. صح. على قلكم هي، صح؟ صح. وشفناكم اليوم ببالمز بيروت، شو عم تعملوا الصراحة؟ انا بقول لك مين number 1 سهر Middle East مش بيروت. صراحة بالمز بيروت، بالمز legend يعني، هو لسيرج عون يعني number 1. تمام. ومين رقم صعب عنا بلبنان؟ الاغاني بالسهر مين؟